لحظة لحظة، أول شي رمضان كريم، وأهلا وسهلا فيك بأول فيديو من سلسلة تعلم مهارة. بهيدي السلسلة رح شارك بمناسبة هيدا الشهر الكريم فيديو كل يوم عن مهارة بنقدر نتعلمها من المنزل ونشتغل فيها حتى بدون شهادة. بهيدي الطريقة بنكون عم نستغل ونستثمر وقتنا بالشكل الصحيح. أول مهارة رح أحكي عنها وهي المفضلة لإلي واللي أنا بعلمها شخصيا هي إدارة حسابات ال social media. شو هي هاي المهارة؟ أنت رح تكون مسؤول عن استلام حساب على انستغرام، فيسبوك، تيك توك، تويتر أو أي منصة تواصل اجتماعي. اللي رح تكون عم تعمله إنه إذا في محتوى جاهز أنت رح تاخد هيدا المحتوى وتحطه على هيدا التطبيق وتكتب ال caption وال hashtags وكل هاي الأشياء، أو إذا ما في محتوى أنت رح تكون عم تصنع محتوى لهيدا الصفحة وأنت تحط المحتوى وتستلم الحساب من ناحية إنشاء المحتوى، صناعة المحتوى، إنك تحط المحتوى على الحساب، تخلق استراتيجية وكل هيدي الأمور. هل في جامعة بتعطيك شهادة بهيدي المهارة؟ الصراحة لا، بس في أنا موجود وبقدر ساعدك بكيف توصل للعميل، كيف تتعلم هاي المهارة، وكيف تطبق كل هاي الأشياء لحتى يطلع لك مدخول شهري من هيدي المهارة.